غير بشكاره حليب رايحين نديروا ابن تحلية لشهر رمضان. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نروحوا مع بعض نشوفوا التحلية اللي غير بشكاره حليب، هو اللي قال ماشي انا. شوفوا مع بعض. نبداو كيف كيف واش l'équipe ان شاء كما الله تشوفوا كامل نبداو تكونوا على بخير. بركة بسم الله. الله. عندي علبة مشكار تاع حليب، بسكوي. شوفوا اي كامل بسكوي واش كاطو فيها. عندكم في الدار كسروا هكا morceaux خشان، ومن بعد زيدوا له اي نوع تاع مكسرات زدنا عندكم، حتى مكسرات. noix de coco تاني يجي بنين. تخلطوهم مليح، من بعد تروحوا تحطوهم بجيه وتاخذوا كاسرونه ديروا فيها ريتله تاع الحليب، هاي ربع شكار مغارف حليب. كبار تاع السكر، ربع مغارف كبار تاع مايزينا، ربع مغارف كبار تاع كاكاو، وكيس تاع ال flan بذوق شفتوا الشوكولا. شكار حليب تخلطوهم وين بارد في لحقنا؟ بارد وتروحوا تحطوهم فوق النار. بعد ما يعقدوا هكذا تحصلوا على هذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه. تروحوا تزيدوا لهم ملعقة كبيرة تاع الزبدة، من بعد نروحوا نزيدوا لها 50 غرام تاع la pâte à glacer chocolat noir كيما راكم تشوفوا هكذا، راح تزيد لها بنه على بنه. تخلطوها مليح أكيد، وتروحوا تجيبوا البنة هذاك مضمونة. البسكويت تاعنا الاولاني اللي وجدناه، تفرغوا عليه نص الكمية تاع الكريمة. شوفوا لي هذيك الكريمة راهي تشهي. تخلطوه مليح هكذا وتروحوا تجيبوا cerceau تاعكم ولا اي moule عندكم في الدار تقدروا تستعملوه. تفرغوا هذاك الخليط كامل وتزيدوا عليه هذيك الكمية تاع الكريمة اللي قعدت لنا من الفوق، تستويوها هكذا مليح، تغلفوها en contact وتخلوها حتى تبرد مليح. نروحوا نوجدوا الكاناش طبقه ما اخيرة، تفاهمناش على 150 غرام كيفاش تاع تفاهمنا على كريمة شكاره سائله حليب. سخنتها، زدت لها 100 غرام تاع chocolat noir، خلطتها دوبتها هكذا وفرغتها عليها في الوجه. وهذه هي خليتو الوصفة اللي بات ليلة كاملة كانت في غير الثلاجة، بشكار حليب. شبحتو ماركتي كيما ما راهيش راكو غير تشوفوا بشكار هكذا حليب، mais نجربوها وقدمتو. ان شاء الله. صدقوني وليد كيتشن بنه يعني عظيمة، لازم ديما عليكم معودنا تجربوها بوصفاته وبصحتكم الجد l'équipe. رائعة. ما تنسوش حنخلي لكم رابط الصفحة ديالو في صندوق الوصف اللي حبت تتابعوا، يعني يدير واحد الوصفات ما شاء الله خاصة في شهر رمضان. راح نخلي لكم مقادير في آخر الفيديو، ومرحبا بالجميع اللي حبت تتابعوه. حنخلي لكم اسم الصفحة ديالو في صندوق الوصف، مرحبا بالجميع. وهذو هما مقادير الوصفة. سلام.